شوف سبحان الله العظيم، الناس ديال الزمان فاش كتخصو شي حاجة ما تيقدرش يطلبها لجارو، حين تعارف الا طلبها لجارو ما عطاها ليش، هذيك هي الفقسه ديالو، كيبغي ينفجر. كتلقى الراجل ديما مقوم راسو، حط ليك دلو، الراطو، البالا، البرويطه، المحرط، واخا كاع ما تيحرط، وكلشي موفر عنده الدار. تتلقى عنده عتله، الا غير دخل عليه الماء ديال الشتاء كتلقى عنده العتله موجودة، وكتلقى عنده المدره، وكتلقى عنده الشفرة، كلشي موجود. ماشي كي بحال هاد الجيل ديال اليوم. بالحق انا راه ما تنعممش، هاد الجيل ديال اليوم اش تيوفر؟ طابا ديما كتلقاه تيوفر غير طابا، باش واحد النهارات الا جاهل كيف مسوس كيلقى باش يدرحو او يعاود لصاحبو الطرع عندي انا شي طابا سم، وهي بالفعل نيت راه سم. ما كتلقاش عنده هاد الجيل ديال اليوم شي حاجة اللي كيوفرها، mais عادة طابا. والطورنيبيس الاخر والله لا لقيتي عنده في الدار، وقتها الله يدير الخير.